راح نبتدي فيديونا وراح نقول السلام عليكم أصدقائي، شلونكم؟ إن شاء الله يا رب كل يكون بخير وصحة وعافية. أول ما نبلش راح تخلوا لي اللايك وجدا ممنونة من عندكم. اليوم فيديونا راح طلبوا هواية من البنات إنه أعلمهم شنو وظيفة غسالة الصحون، وراح أسوي كيكة إسفنجية وناكلها إحنا والعائلة. فأتمنى من البنات يشاهدون الفيديو من أوله لأخيره، ويلا نبتدي بسم الله ويا فيديونا. هاي كيكتنا من الداخل. وهسه صديقاتي اتعمدت اني ما غسلت المواعين. تدرون ليش؟ لانه هواية من الصديقات قالوا هباوي شنو اللي تستخدمينه بالغسالة مالت الاطباق او المواعين او الصحون او هواية مسميات. بنات كل شيء اخلي بيها، يعني اي شيء يخطر على بالكم اني بالنسبة لي اخلي بيها، بس هي حسب التوقيت اللي موجود بيها. أنا دائما أستخدم عندي يعني شو أقول لكم الطناجر الستيل، فمن أخليها بالغسالة تطلع تلمع وتزهي تخبر. فإذا تخلون فافون مرة من المرات خليت بيها عندي هيجي قالب فافون، فصار شكله كلش ما حلو. فبعد هنا صديقاتي أنا شنو راح أخلي، هذا مجرد انه هيك ما خليت لا زاهي ولا كل شيء، بس بحيث انه اوخر من عنده الفضلات هيجي. هسه هواي بنات يقولون ام يوسف بدل ما غسلت تحط عليهم شويه زاهي او سائل كله يروح. بنات بدات احنا هسه وضع كورونا، فيعني هذه الشغلات حلوة، هم منها تعقيم وهم منها تنطي حرارة كلش قوية، وأحسن ما نخلي المواعين نغسلهم ونخليهم لحد ما ينشفون وبعدين نشيلهم، لأنه إذا نشيل المواعين وهم منقعين أكيد راح يخيسون عندنا الكاونتر، بالذات اللي عندهم خشب حتى الألمنيوم. إذا كان ألمنيوم هم راح تصير لي ريحة وخمة، يعني مو حلو. صديقاتي هسه أنا غسلت هذول، هسه راح أخليهم بداخل الغسالة. بقى هنا صديقاتي هنا أنا شنو اللي مخليته كله فرفوري و بنات دائما اذا تخلون بهذه السله مالت الملاعق وهاي لا تخلون بيها تشفشير، لانه اذا كان كلش عالي راح تلخ بهذه البنكه مالتها، فمو من صالحكم. اني ايش اسوي؟ اخليها هيك هنا عندي سله، فاخليهم اني بيها، يعني حتى الملاعق الخشبيه وهاي اني اخليه بيها، مو متعاجزه، وإنما تعقيم بنات، كلش تعقيم وراحة. ومن تطلعيهم من الماكينة يطلعون يعني يابسة وريحتهم طيبة. بقى هذا عندي هنا بلاستيك، هذه هنا عندي ستيل، هاي هنا عندي خشب. هنا اذا حتى اذا تخلوها هيك تلقحوها فوق الاستكاين او الكاسات عادي. اخر شي باعه عندي هذه، هنا عندي هذه طاوه، هذا عندي الفايركس عادي تخلوه. هذه هنا شوف تاخذ هواي شغلات. هذا عندي هنا طبخ. باع بنات هذه القالب او القطعه مالت التنظيف، يعني خاصه هي تكون للشسمه
للغسالة مالتي المواعين. اكو بيهم يخلون بالباب مالتها فد مكان يحطوا بها، اني ما احطها هيجي، اني سبحان الله دائما كل شيء عكس المطلوب. وين القحة ويا الشطلات والسلة مالت شو اسمه مالت الخواشيق. هسه هنا سديتها. بقى هنا صديقاتي، هنا عندكم اكيد هنا عندي صديقاتي مؤشرات. هنا عندي درجة الحرارة 70 مئوية، يعني بيها تخلون الجذورة وهاي شغلات. هنا هذه هنا مخلين 50 درجة مئوية، يعني تدرون الدرجات على الوقت. إذا كانت الدرجة القصوى كلش عالية راح تنطينا وقت أكثر. فأني دائما أختار وين؟ أختار هنا عندي شغلتها، هنا تدرون المشغل مالتها، وين أجي هنا على درجة 65 مئوية. فباعج قد تنطيني هنا تنطيني هنا ساعة و10 دقائق. فايش راح أسوي؟ أكبس التشغيل. اشتغلت. أول ما راح تبلش راح ترش عليهم المي لحد ما توخر كل الدهون اللي بيها، وبعدين تشتغل كل الوسائل مالتها يعني. فهذا كان شغل الغسالة بنات، كلش مهمة وكلش حلو الغسل بيها ومريحة للأم البيت الأم يعني. بعد هنا صديقاتي شنو اللي راح أسويه بعد ما كملت الغداء وراويتكم المواعين والماكينة مالتي المواعين أو الصحون. هسه راح اسوي كيكه اسفنجيه. وهوايه بنات قالوا ام يوسف شلون تسوين الكيكه الاسفنجيه، ومع العلم اني عندي موجوده بالقناه هوايه، فما اعرف اليوم حبيت انه اشارككم الكيكه مالتي من بدايتها لحد نهايتها. بنات هي كلش سهله وبسيطه وما يراد لها حتى هوايه شغلات. اول شي عندي اني هلا اطلع لكم منها. بقى بنات عندي هنا تقريبا 7 حبات من البيض، وراح اراويكم طريقة العمل والفصل مالت البيض، الصفار عن البياض. اني دائما من اريد اسوي هنا انا مخليه مكسرات جوز وهاي سوالف اريد اخلي بداخلها. فبنات راح هسه اقول لكم المقادير مالتنا. هنا عندي 1.5 كوب من الطحين، لانه راح اسوي طحين اسبونج، لانه ما راح استخدم من عنده، بس 1.25 كوب. فايش راح اسوي؟ البقاء اللي يبقى عندي من الطحين راح اخليه عندي هنا بالعلبه، مره ثانيه اكيد راح استخدمه. فباعوا هنا عندي 1.5 كوب من الطحين. وين راح اخليهم؟ هنا عندي بالمنخل. وعندي 1/4 كوب او اقل شويه من الربع من الكاكاو، او اذا ما تحبونها بالكاكاو تقدرون تخلون نشا. هنا أنا بنات عندي اني دائما احب الكاكاو حتى استخدامه يكون اخف حتى من النشا. اذا تخلون نشا شويه قللوا، يعني ما يقارب 1.5 ملعقة كبيره. فايش راح اسوي؟ هم راح اخليه هنا عندي فوق الطحين هيك. وعندي هنا ظرف من البيكنج باودر، وعندي هنا ظرف من الفانيليا. الفانيليا راح اخليها على جهه. تدرون ليش؟ لانه اني راح اشيل البياض عن الصفار، يعني افصله. فشو اسوي؟ دائما اخلي الفانيليا ويا صفار البيضين. يعني تدرون بيصير عندنا شويه زفاره. فهنا راح اخلي عندي ظرف البيكنج باودر، ولو ما ظل احد يعرف بهذه الطريقه كليتها تعرفها. فاني دائما عندي هذه الكيكه كلش تنجح واهل بيتي كلش يحبوها. فهسه تدرون ايش راح اسوي؟ راح انخل الطحين 4 مرات حتى في سبيل يتمازج عندي المواد كلها الموجوده. باعوا ليش ان ننخل الطحين؟ حتى ما تظل عندي هاي التكتلات الموجوده بالطحين ويدخل له هواء الطحين. باعوا بنات حتى البيكنج باودر يتمازج كليته عندي. قلت لكم راح انخله 4 مرات. باعوا هنا أنا صديقاتي خلطت عندي الطحين ويا الكاكاو والبيكنج باودر.
فارجع مرة ثانية على القياس. تدرون ايش راح اخذ من عنده؟ كوب هيجي، اخذت من عنده هذا كوب. صحيح راح تقولون ام يوسف شو كلش قليل تخلين طحين. بنات تصير عندي باعوا هذا كوب القياس الربع. باعوا هذا هم صار عندي كوب وربع. راح اخليهم هنا تدرون بنات الباقي راح اخليه بهذا العلبة، راح استخدمه مرة ثانية. باعوا اني دائما اسوي ويبقى عندي، فش اسوي مرة ثانية من اريد اسوي كيك اللخ راح اسوي هذا اللي موجود عندي بالعلبة هنا، اخلي بس اخذ منه كوب وربع والباقي اخلي ارجع يعني يفضل عندي بالعلبة هيجي. باع بنات هسه تقريبا عندي بيهن بالكوب وربع يسوي كيكة ثانية. هسه هذه راح نخليهم هنا على جهة. هسه هنا راح نفصل عندنا الصفار عن البياض. هاي مكسرات بعدين نكسرها وراح نظل ندردش اكيد. هنا صديقاتي راح ابلش افصل البياض عن الصفار. اني افصل بايدي. هسه تقولون ايه عم يوسف هاي شنو هاي شلون تفصلين؟ تدرون بنات للمبتدئات يعني بالذات يريد يفصلون الصفار عن البياض لازم هيك يسوون. وقعت شوفوا تنشال الصفارايه بوحدها. اكو شغلات انه تخليها تفصل الصفار عن البياض، بس اني جبتها ابد ما حبيتها. واقدر انه باعوا هيجي يوسف اسكت باعوا اقدر انه اسويها هيك دور يعني هيك اقدر انه اسويها، بس هيك راح تصير عندي الصفارايه باعوا بسرعه راح شلون شو اقول لكم تصير عندي يعني. لا يوسف لا اصبر هسه. فش اسوي اني قبل هيجي اخذها بايدي قبل ما شاء الله. البيض عندي كلش كبار يعني اذا تخلون 7 كلش زايد، واذا صغار اني اخلي 8 بعض الاحيان. فبقى بنات هيجي اخذ البياض، واول ما اخلط اني عندي البياض ما اخلط الصفار، لانه اذا كانت قطرة صفار راح تصير ويا البياض راح تخرب لي البياض فد مرة. فحاولوا انه ما تخلون ولا قطرة صفار تصير عندكم ويا البياض. يا ريت كل ما تفقسون وحدة. باعوا بنات باعوا شوفوا قبل صار عندي ما خليت تلاحقتها يعني ما خليت تصير بيها اي صفار هيك. واخر بيضة بنات تدرون راح اعطتها هيك واخليها وين قبل ويا الصفار، يعني هي وبياضها. هاي السابعة. بهالاثناء اني مجهزه عندي كل شيء، فراح اخلي عندي بالقياسات اذا دا تلاحظون هنا هذا قياس ل3/4 يعني باعوا 1/3 وبالغرامات شو اسمه 85 ملي. فاني ايش اسوي؟ اخلي بيه شكر قياس حتى ما تصير عندي كلش حلوه الكيكه. انا بالنسبه لي ما احبها كلش حلوه. وفقره ثانيه بنات اذا تخلون هوايه شكر راح تهفت عندكم الكيكه. هوايه تصير عند البنات تخرب عندهم الكيكه بسبب الشكر وقوه الفرن. اذا كان الفرن كلش حار
فراح شو تسوي؟ تهفت عندكم الكيكه، لان تتفاعل كل شغلاتها، تنتفخ على السريع من شده الحراره، فمن راح يهفت عندكم بسرعه. احسن فقره انتم ايش راح تسوون؟ تخلون حراره الفرن 150 بس، وبس من الاسفل، مو بس فوق وتحت، لا بس من الاسفل. فراح يصير عندكم الكيكه كلش ناجحه، مو اللي عندكم محسن. فهسه راح اني اخلطها، اكيد راح اخليكم حتى بالخلط، حتى في سبيل شنو اراويكم شلون راح تصير عندي. باعوا هنا صديقاتي بهالاثناء اني عندما بلشت انه اريد اخلط، تدرون ايش سويت؟ شغلت عندي الفرن وخليته على 150، ما راح لا اقلل ولا راح اكثر. فبهالاثناء اني راح ابلش هسه اخلط عندي البياض مثل ما تلاحظون، وخليت عندي هذا القياس ل3/4 او 85 باعوا. هسه صار عندي هيك، راح اخليه وراح اخلي وياه رشه ملح باعوا كلش صغيره هيك، وراح نبلش نخلط. صديقاتي شلون صار عندي هنا، شوفوا هيك صار عندي بهذه المرحله. راح ارفعه هيك وراح اخليه عندي هنا بهذه الطاسه. باعوا يصير شكله مثل الكريم. هسه راح اخليه على جهه، وراح ارجع ابلش اني اخلي عندي هنا باعوا الصفار كله مره واحده، وراح اخلي وياه هنا عندي وراح اخلي اني عندي هنا ال3/4 الثانيه من الشكر. راح اخليهم يخلطون، هم يصير عندي شكلهم مثل الكريم. واكيد راح اني اقعد يعني ابلش اكسر عندي الجوز او المكسرات اللي عندي لحد ما وادموري لحد ما ينضج عندي هنا الصفار، ونبلش بالخطوات الأخيرة. وهنا بلشت صديقاتي أخلي الزيت ويا الخليط مالت الصفار. هسه بنات كمل عندي الخليط مالت الصفار. باعوا شلون صار عندي هيك بهذا الشكل. راح اخليه عندي هنا بنات. اذا عندكم عصير برتقال وتخلوه يصير بعد كلش اطيب. هنا صديقاتي قلت لكم كسرت اني عندي جوز. الجوز وين راح اخليه؟ راح اخليه ويا الطحين هيك. تدرون ليش اخليه عندي هنا ويا الطحين؟ حتى في سبيل انه من اخليه بالعجين ما ينزل كليته يعني تحت بال يعني باسفل القالب. فاني ايش راح اسوي؟ هيك بقى بنات نخلطه وصار عندي بهذا الشكل، حتى في سبيل يلزم عندي بالعجين.
هسه بهالاثناء اني الطحين اللي عندي اللي خليته قياس كوب وربع راح اخليه كليته هنا عندي فوق هذه المواد. اخر مرحله اخلي اني عده طحين، راح ابلش اخلط بيهم وخلط كلش على كيفي حتى في سبيل ما يهبط عندي بياض البيض هيك من تحت لي فوق هيك مع بنات هيك. صار عندي خليط كلش هواي، لا تقولون الطحين كلش قليل، لا. يوسف والله او باع بنات كمل عندي. هنا راح اخلي عندي الجوز وبهالاثناء اني عندي محضره القالب مخليه من تحت ورق الزبده. جاني هذا الوكح. اخذ عندي من الخليط والصق فيه عندي ورق الزبده حتى يظل شكله مثل ما اني اريد. راح اخلي عندي هنا باعو وراح اخذها على الفرن. وكان تكمل عندنا الكيكه بنات، باعوا صارت عندنا بهذا الشكل. هسه راح نشيلها من القالب. ما شاء الله كلش هشه. واو اسفنجة، صارت اسفنجة. احنا هيك نحبها، ما نحبيها المحسن، بس ان شاء الله راح اجرب لكم اياها بالمحسن. راح نقول هيك او نقلبها. ما شاء الله. راح اخليها لحد ما تبرد. باعوا بنات شلون صارت، ما احكي لكم، شوفوا اسفنجة كلش. فراح اخليها لحد ما تبرد وبعدين اقطعها اني واحشيها وازينها واراويكم اياها بالاخير. وهسه صديقاتي بعد ما كملتها قلت لكم وصارت عندي بهذا الشكل، خليت فوقها جوز الهند يعني جوز مبروش، وزينتها هم هيك بهذا الشكل. يعني ما خليت لها زينة هواية، مجرد انه حددتها وخليت لها هذول النجمات من عندي، والبقى سويتهم بهذا الشكل. هسه راح اقطعها. باعوا بنات هسه راح اقطعها.
باو هذا صار شكلها من الداخل. باو بنات هذا صار شكلها من الداخل. وهذه التعليلة الحلوة أكيد راح تكون ويا الحبايب.